السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نشوفوا في هذا الفيديو الموديل رقم 3 اللي هو لا تكنولوجي بروفيسيونيل. هذا الموديل كيخص الناس ديال لي تكنيسيان اون كونستركسيون ميتاليك. بطبيعة الحال في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا سيكونس الاولى اللي هي كومون فابريكتون لاسي، دونك كيفاش كنصايبوا الحديد اللي كنخدموا به. دونك السؤال اللي كيبقى يطرح نفسه ديما كومون فابريكتون لاسي. لاسي ليكيد est élaboré à partir du minerai. le minerai هو المعدن. دونك فيليير فونت هي اللي كنصايبوا، فيليير اللي كنصايبوا فيها لا فونت. دونك يكون عندنا واحد لو هو فورنو اللي كنخدموا به، غنشوفوا هادشي اون ديتاي. à partir de ferraille. دونك لا فيراي كلشي كنعرفوا لا فيراي شنو هي، داك الحديد اللي كنجيبو كندوبو به، ولكن الفيليير الكتريك. يعني عندي جوج ديال لي فيليير، وحده ديال لا فونت وحده ديال الالكتريك. وحده كتخدم كدوب بالشاربون وحده كدوب لينا بالضوء بلي زيليكترون. بون بوي il est solidifié كنصلبوه par moulage، يعني بالمولاج يعني كنديرو في القالب dans une machine de coulée continue. à la sortie ملي كيخرج يعني كيخرج قاصح on obtient les demi produits، يعني نصف المنتوجات ولا نصف المنتوج. هادوك لي دومي برودوي كيكونوا عباره علاش على دي باغ دو سيكسيون ريكتانغولير كيتسموا برام او كاري بلوم ولا بيات كي سون لي زيبوش دي فورم فينال. دونك هادوك ملي كنخرجوهم دوك لي برودوي دومي فيني ولا لي دومي برودوي، هادوك كنخرجوهم كيكونوا عباره عن مستطيلات ولا كاريز. هادوك هما انطلاقا منهم غادي نبداو نصايبوا لي برودوي فيني اللي هما اللي كنخدموا بهم في السوق، اللي هما لا طول ولا لي بروفيلي. enfin les ébauches sont transformées en produits finis كما قلت دابا par laminage. العمليه كتسمى laminage. dans certains يعني البعض منهم سيبيس ان تريتمون تيرميك. اش كنديروا ليهم؟ كندير لهم واحد التعديل حراري. من بعد غادي نشوفوه في الدرس ديال التعديل الحراري في لا سيكونس ديال لي تريتمون تيرميك. puis plus de la moitié دي طول لاميني اشو، يعني اكثر من نص ديال الطولات اللي لاميني اشو، يعني اللي صايبناهم في لاميناج اشو اللي غادي نشوفو دابا في هاد لا سيكونس sont relaminés à froid éventuellement revêtus d'une protection anti-corrosion. دونك ديك لا بروتيكسيون انتي كوروزيون شنو هي؟ هي بحال قلتو حمايه ضد الصدى. دونك كنديرو لهم واحد لاكوش من الفوق كتعطيهم واحد الحمايه ضد الصدى، كتعطي حمايه للحديد ضد الصدى. بون نجيو نديطايو دابا هادشي. دابا هذا اون جينيرال عطيتكم الخلاصه اون جينيرال في الاول. دونك نجيو دابا نديطايو بشويه بشويه نشوفوا العمليه كيفاش كدوز. دونك هنا عندي ان شيما اللي كيبين ليا كيفاش لو بروسيس اللي كيدوز وشنو هما لي ستاسيون اللي كيدوز منه. دونك عندي الفوق اولا لي زيزين داغلوميراسيون اللي هما كيبدا فيهم العمليه الاولى اللي كنخرجوا ملي كنخرجوا الحديد ولا لو فير اللي كنخرجوه من الارض اللي هو معدن بحال الفوسفات كنخرجوه. دونك كيدوز ليا من لي زيزين داغلوميراسيون. من بعد كيمشي ليا لو هو فورنو اللي هو الثاني. من بعد كنمشيو لا كوكري اللي فيها لو كوك اللي هو الشاربون، كلشي كنعرفوا الشاربون الفاخر ديال الحديد. ابري ملي كيذوبوا كيتجمعوا كيمشيو ليا للكونفيرتيسور باش كنبدلو من الخصائص ديالهم ونقصوا شويه ديال الكربون. من بعد الكونفيرتيسور كنشوفوا لو فور الكتريك. هذاك لو فور الكتريك هو اللي كندوبوا فيه لا فيراي. دونك انا كما قلت لكم قبيله لو هو فورنو كيدوب بالشاربون، لو فور الكتريك كندوبوا بلي زيليكترود، دونك كندوبوا بالضوء. ابري كنجمعوهم بجوج كنديهم للستاسيون دافيناج. هذيك ستاسيون دافيناج هي اللي كنخرجوا منها الخصائص الكيميائيه والفيزيائيه اللي بغينا حنايا ديال الحديد. دونك تما فين كتتم العمليه ديال لانيونس. تما فين كنديروا لانيونس ديال الحديد، نخرجوا لينوكس، نخرجوا الحديد اللي بغينا، لاسي نوار اس 235 اس 275. دونك حنا غادي نشوفوا هادشي بطبيعه الحال. كنشوفوا اش من اسي يوزاج جينيرال. دونك غادي نشوفوا في هاد لا ستاسيون دافيناج اشنو كيوقع. من بعد هنا لحد الساعه باقي الحديد عندي دايب، باقي عندي لاسي ليكيد. من بعد غادي ندوزوه لا كولي كونتيني، يعني غادي ندوزوه لي مول.
هذوك لي مول هما اللي غادي يبردوه لينا وغيرجعوه صلب وغيعطيونا نصف المنتوج. من بعد نصف المنتوج غندوزوه لي لامينواغ اللي هما واحد اللولوات كيدورو كيضغطوا الحديد باش كيخرجوا لنا الطوله. في هذه الحاله غادي نشوفوا الطوله كيفاش كتخرج. دونك غادي تخرج لنا في الاخر دي طول اون بوبين ولا دي بلاك ولا دي طول اون في. بون نجيو دابا نشوفوا هاد لي ستاسيون نشوفوهم وحده وحده. دونك اولا لي زيزين d'agglomération اشنو كيوقع فيهم؟ لو minerai de fer est préparé, broyé et calibré en grains qui s'agglomèrent et s'agglutinent entre l'aggloméré obtenu et concassé puis chargé dans le haut fourneau avec des coques. اشنو كيوقع هنايا؟ نعاود الفقره. قلنا هذاك لو minerai de fer يعني المعدن اللي كيتجبد من الارض بحال الفوسفات، كيتجبد حجر وكيتهرس كيتبرويا يتكاليبرا يعني كيغربلوه كيقادوه مزيان وداك الشيء ملي كيشدوه كيولي اونغران يعني كيولي رقيق بحال الفوسفات وكيهزوه كيديوه ياك لو هو فورن. هذاك لو هو فورنو كيلوحوا فيه من الفوق على يد كونفايور يعني واحد الكونفايور كتسكر كتمغادا بها كما كنقولوا حنايا السنطه الدراري اللي كيقولوا السنطه كتمغادا كتكب في هذاك لو هو فورنو. دونك ملي كتكب فيه طبيعي الحال باش يذوب غيزيدوا عليه لو كوك اللي هو واحد المحترق واللي انا غنشوفو دابا. لو كوك est un combustible puissant résidu solide de la distillation de la huile variée de charbon ou la variété de charbon très riche en carbone. دونك en général هاد لو كوك شنو هو عباره عن الشاربون. حنا كنعرفوا الشاربون اللي كيستعملوا الناس هذوك الناس الحداده ياك داك الشاربون اللي كيستعملوه بحال الحجر راه هو هذا. دونك فاخر الا جينا نقولوا بالدارجه ديالنا فاخر. دونك هو لو كوك. هاد الحديد ما يمكنش غادي يجي غيدوب بوحدو. دونك بطبيعه الحال لو كوك، ولكن هاد لو كوك اللي غادي يدوب ما غاديش يشعل ثاني بوحدو، خاصنا شي حاجه اخرى باش نشعلوه هي اللي غادي نشوفو من بعد. ثانيا لو هو فورنو. دونك هاد لو هو فورنو حنا غنشوفو واش غادي يتوقع فيه وكيفاش كتشعل لينا هذيك العافيه وكيفاش كيدوب هذاك الشيء. اون اكستري لو فير دو سون مينغي. دونك ملي كنقولوا المينغي هو المعدن فيه بزاف المعادن ما فيهش غير لو فير. دونك وفيه التراب وفيه بزاف د الحوايج. دونك كنخرجوا منه لي فير، كنخرجوا منه ماده الحديد ديالنا ولو فير هو اللي كيشد فيه العيار. دونك ماده الحديد ديالنا غنجيو ليها ان شاء الله حتى هي من بعد. minerais et coques solides sont enfournés. Donc sont enfournés. كيفاش enfournés؟ يعني شديناهم ودرناهم في الفران par le haut من الفوق، كندخلوهم من الفوق. l'air chaud دابا كيفاش كيشعل؟ l'air chaud اللي هو 1200 درجه حراريه 1200 دوغري سلسيوس كنشدوها وكنسوفليوها من التحت. دونك ان سيفلي à la base provoque la combustion الاحتراق. دونك هذاك البرد اللي سخون بزاف كنصوتو من التحت كيكون فيه 1200 درجه الحراره كي بروفوكي لينا لا كومبيسيون اللي كيدير لنا الاحتراق. ديالاش الاحتراق؟ ماشي ديال الحديد، الاحتراق ديال لو كوك ديال الشاربون. كما كنشوفوا في الشيما عندنا لتحت راه كنشوفوا بجوج وغنزيدو من الفوق ومن التحت عندنا واحد السهم في الشيما هنا. من التحت عندنا واحد السهم اللي كيبين لينا بلا البرد خارج عندي من التحت من هنا. دونك غادي يدير لنا لا كومبيسيون ديالاش ديال هاد لو كوك، وهاد لو كوك هو اللي غادي يذوب ليا الحديد. دونك الشاربون غادي يتحرك ويذوب ليا الحديد. دونك لو كوك كاربون بريسك بيور. l'oxyde de carbone ainsi formé va réduire يعني غينقص les oxydes de fer, c'est-à-dire leur prendre leur oxygène et de ce fait isoler le fer. donc l'oxyde de fer نحيدو منه l'oxygène بهاد الطريقه هادي وغادي يبقى عندنا l'oxyde de fer. la chaleur dégagée par la combustion الحراره اللي خارجه من هذيك الاحتراق في fondre le fer كتذوب هذيك ماده الحديد اللي عندنا. et gagne en masse liquide او لا غاني او ليتي. حنا غناخدو سميتها لو ليتي، غيولي عندنا لو ليتي اللي هو حديد الدايب. دو دونسيتي مويندر يعني عنده واحد الكثافه ناقصه. فلوت سور ان ميلونج ا باز دو فير ابلي فونت. دونك هذيك لا فونت اللي كنعرفو كتخرج لينا بهاد الطريقه هادي. ولا لاحظتوا الشيما اللي عندنا هنايا كيليستري لينا. دونك هنايا عندنا ليتي يعني الفونت، هنا كتخرج لو فون لا فونت وهنا كيخرج الليتي. دونك
وهذا لو ليتي ديالنا، وهذه هي لا فونت ديالنا كيتعزلوا. ولا فونت حنا كنعرفوها كتكون غيشون كربون، وهي اللي كنستعملوها في المولاج وكنديروا بها لي سوكل وكنديروا بها بزاف د الحويجات. دونك كنخدموا بها في صناعه السيارات، كنخدموا بها بزاف د الحويجات. ولي فونت فيهم انواع ان شاء الله حتى هما غادي نشوفوهم من بعد. غنشوفوا la troisième partie, c'est la coquerie. La coquerie. Le coq est un combustible obtenu par distillation. Je n'ai pas distillation. Il y a gasification des composants indésirables de la huile dans un four ou dans le four de coquerie. Donc là, كنحيدوا ديك لي ماتيير اللي ما بغيناش، ياك كنحيدوهم بالغازيفيكاسيون، يعني كنرجعوا الغاز باش يتبخروا ويمشيو يحيدوا. Le coq est du charbon presque pur, doté de structures poreuses et résistantes à l'écrasement. Donc هو تقريبا carbone pur تقريبا من سميتو en général c'est un carbone اللي هو pur. En brûlant dans le haut fourneau, le coq apporte la chaleur nécessaire à la fusion. اللي كنقولوا fusion هي الذوبان، ونبقاو نسمعوا هاد الكلمة بزاف. Du minerai et les gaz nécessaires à sa réduction. Après, donc on a شفنا دابا la partie ديال الكوكري اشنو كيوقع فيها. Après غنشوفوا le convertisseur à l'oxygène. On y convertit la fonte en acide. Donc هنا غنحاولوا نشدوا ديك la fonte غنرجعوها acide. La fonte en fusion est versée sur un lit de ferraille. Donc هنا شنو اش درنا دابا لا فيراي، غادي نجيبوا لا فيراي ياك، وغنجيبوا لا فونت اللي دايبه وغادي نكبوا عليها باش تذوبها معاها. فوالا. اون بريل لي زيليمون انديزيرابل كربون اي ريزيدو. ملي كنقولوا كربون ما عندنا ما نديرو به كيحيد، لي ريزيدو بحال التراب بحال المسائل داكشي اللي ما عندنا داكشي كاع اللي ما عندنا ما نديرو به. contenu dans la fonte et en insufflant de l'oxygène pur. دونك ملي كنديروا الاكسجين بيور، الاكسجين راه مع الكربون كيعطيني ثاني اكسيد الكربون وكيتسخن بطبيعه الحال، وهذوك لي ريزيدو الاخرين حتى هما كنحيدوهم. فوالا كما كنشوفوا في الشيما عندنا هنا. on récupère les résidus ولا laitiers d'aciérie. on obtient de l'acier liquide ولا l'acier sauvage. علاش sauvage؟ حيت باقي ما درناش لي زيليمون داديسيون، باقي ما زدناش عليه واحد المعادن اللي غيحسنوا منه وغيقادو غيولي عندنا لاسي اللي كنخدموا به دابا في الحوانات وفي الشركات. كي فيرسي دون زين بوش، كنكبوه في واحد البوش كما كنشوفوا في الشيما. إلي ابلي اسي سوفاج. علاش؟ كار ا سو ستاد، يعني في هذه المرحله إلي اونكور امبارفي، يعني ماشي بارفي، يعني باقي خصو بعض التحسينات. من بعد نشوفوا خامسا لا فيليير الكتريك. لا فيليير الكتريك اشنو كيوقع فيها؟ هي اللي كتجي منا نقدروا نذوبوا فيها لا فيراي، الحديد اللي ديجا حنا داك الشيت وداك الشيء كامل كيدوب في لا فيليير الكتريك. لا ماتيير بروميير enfournée peut aller du matériau brut, par exemple des pièces de machine، بياسات ديال الماكن، ديمون سيليكسيوني، يعني كيكونوا مسيليكسيوني مزيان معروف شنو فيهم، ماشي اي حاجه يجيبوا يذوبوها. jusqu'à la ferraille livrée, préparée, triée, broyée, calibrée avec une teneur minimale en fer de 92%. 92% ديال الحديد اللي خاص يكون فيه. يعني ديك لا فيراي ماشي كيجيبوا لا فيراي مخلطه فيها البلاستيك وفيه كيكون فيها واحد 92، يعني الا كان فيها شي حاجه تقدر تكون الصباغه، مثلا ولا شي حاجه قليله. المهم 92% خاص يكون فيها ديال الحديد. اونفون من بعد اونفون لي فيراي dans un four électrique. donc l'acier liquide obtenu est ensuite soumis aux mêmes opérations d'affinage، يعني نفس لي زوبيراسيون المراحل اللي داز منها الحديد الاخر كيدوز منا هذا حتى هو. et de mise en nuance que dans la filière fonte. دونك بحال دونك فيليير فونت كندوبو قلنا بلو كوك، وهنا كندوبو بلي زيليكترود. دونك راه تقريبا نفس المراحل ابار هاد الطريقه ديال الذوبه، نفس المراحل الاخرى كلشي كيدوز فيها. كنقصوا الكربون المسائل كنقادو باش كنحيدوا داك الشوائب باش كيعطينا لاسي سوفاج ديالنا. دونك لي فيراي بروفيان منين كيجيو لي زومبالاج جوتي، لي زومبالاج دي باتيمون
باتيمون ميتاليك مثلا شي اتولي ترياب ولا شي حاجه مثلا، لي ماشين فييكول ديمونطي يعني الطوموبيلات ديمونطاو، لي شيت دو فونس الشيت ديال لا فونس، و داسي ريكيبيري دون لا سيديرورجي. لا سيديرورجي هي قلنا لا بارتي ديال اللي كيذوبوا في لاكوك في لو كوك، ملي كيذوبوا لو كوك ويذوبوا الحديد هذه كتسمى لا سيديرورجي. دونك داكشي اللي شاط كنعاودو نرجعوه ثاني ونعاودو نخدموا به. او شي سي كليون ترانسفورماتور، دونك لي كليون اللي بحال مثلا الشركه شرات الحديد، داكشي اللي كشات لها بغات تحيدو كترجعوا ليهم ثاني يعاودو يخدموا به. chaque nuance d'acier nécessite un choix rigoureux de la matière première en fonction notamment des pollutions. يعني كيشوفوا لو شوا على حساب لا ماتيير اللي غيخدموا بها اشنا هي. يعني لا نيونس يعني بغيت انا واحد النوع ديال الحديد خصني نعرف باش غنخدم في الاول. دونك en fonction notamment des pollutions que peut représenter pour cette nuance précise tel métal ou autre minerai contenu dans les ferrailles. دونك حنا غنشوفوا هاد الحديد هاد لا فيراي شنو فيه، هادي شنو فيها، وغنشوفوا حنا شنو باغيين، فين باغيين نخرجوا، شنو باغيين نخرجوا. دونك من تما كنعزلوا لا ماتيير اللي غنخدموا بها. ابري نكملوا لو فور الكتريك، لو بروسيسيس ديالو كيفاش، البروسيسيس ديالو يعني كيفاش كيخدم. ان باني ا فيراي شارجي ا ليد دان ايمون، يعني كنشدوا لا فيراي كيجيبوها بواحد العيار. الا شفنا فيديوهات في اليوتيوب غادي نقدروا نلقاو هادشي بزاف. اشومين يعني كتجيب لا ماتيير بروميير جيسكو فور، يعني كتجيبها لينا حتى لو فور كما كنشوفوا الشمال اللي على اليمين الفوق. لا فيزيون ا ليو غراس ا دي زارك الكتريك، دونك لي زارك الكتريك غادي يكونوا عندنا هما اللي غادي يديروا لنا الذوبان. هادوك لي زارك الكتريك سون لي زارك اللي هما بويسون، يعني مجهدين بزاف، كي جايس اونتر دي زيليكترود et la charge à fondre. On récupère les résidus اللي هو الليثيوم كما كنشوفوا في الشمال اللي على اليسار ديالنا. On obtient de l'acier liquide qui va être acheminé vers l'installation d'affinage et de mise en nuance. دونك كنشوفوا هذاك الشيء كما كنشوفوا الشمال اللي على اليسار ديالنا اللي على اليمين ديالنا لتحت، كناخذوا هذاك لاسي ليكيد وغنهزو وغادي نديو للستاسيون دافيناج، تما فين غيتلاقى ليا هو و لاسي ولا لا فونت اللي جايب انا، ولا لاسي سوفاج اللي جايب من سميتو من الكونفرتيسور ديال الاكسجين. دونك لا ستاسيون دافيناج دابا غنشوفوا شنو كيوقع فيها. لا ستاسيون دافيناج شنو هي دي كاربوراسيون، شنو كيوقع، اي اديسيون شيميك، كنزيدوا واحد لي زاديسيون شيميك بحال لارغون مثلا. Les opérations ont lieu dans un récipient sous vide. L'acier est mis en rotation entre poche et récipient à l'aide d'un gaz neutre اللي هو كيساوي ليا لارغون، هو سميتو لارغون. دونك كنزيدو لارغون وكنزيدو بطبيعة الحال الأكسجين وكيبقى يدور، يعني كيتخلط داكشي بطبيعة الحال. هنا بطبيعة الحال كنزيدو لي زاديسيون شيميك ديالنا اللي بغينا، انا ما حددناش شنو هما ولكن راه كاينين بزاف وهما اللي كيعطيونا اش من نوع ديال الحديد. بحال مثلا بغيت لينوكس نقدر نزيد واحد الماده اللي سميتها نيكل وواحده اخرى اللي سميتها الكروم مثلا بطبيعه الحال. ولينوكس وعلى حسب النسب اللي انا كنزيد على حسب الطبيعه ديال لينوكس اللي غيخرج عندي على حسب النسب ديالو. On insuffle de l'oxygène pour activer la décarburation et réchauffer le métal. دونك انا كنسخنوا هذاك لو ميتال وكنديروا ديكاربيراسيون بطبيعه الحال عن طريق الاكسجين، يعني كنصوتوا الاكسجين في هذاك لو ميتال ولا لاسيي اللي عندنا تماه. Bon, ce procédé permet une grande précision dans l'ajustement de la composition chimique. هذه سنوقفوا عليها شويه. الكومبوزيسيون شيميك هي المكونات الكيميائيه ديال الحديد. دونك من بعد غادي نشوفوا المكونات الكيميائيه ديال الحديد، يعني لي كومبوزيسيون شيميك دو لاسي ولا كتسمى ميز ان نيونس. من بعد غادي نشوفوا حنا كما كنعرفوا في الصباغه، الناس ملي كيمشيو كيبغيو بريباريو الصباغه كيقولوا عطيني النمره ديال الصباغه، دونك النيميرو ديال الصباغه. حنا في الحديد حتى حنا عندنا النمره ديال الحديد، كل حديد والنمره ديالو، كل نوع والنمره ديالو. واخا كيبان لك انت من برا بحال ولكن الناس الحريفيه اللي كيعرفوا راه غيشوفوا غير من لا كولور ديالو يقدر يقول لك اش من حديد. ولكن
ما كيمنعش اننا خصنا نعرفوا كل حديد بالنمره ديالو على حساب الريزيستانس ديالو، على حساب شحال من حاجه. دونك هذاك الشيء فين كنقادو في ستاسيون دافيناج هنا. دونك كنحدوا لي كومبوزيسيون شيميك وكنحدوا لا نيونس. لا نيونس هي النيميرو ديال الحديد، اش من نوع، اش من نمره، اش من نوع ديال الحديد عندي. من بعد كنشوفوا لا كولي كونتيني. وصلنا لهاد المرحله هادي اللي غادي نشدو هذاك الحديد غادي نرجعوه صلب. دابا قاديناه مزيان، امور مزيانه، غادي نرجعوه صلب. كيفاش؟ دونك مولاج ديبوش. دونك هادوك لي زيبوش غادي نديرو المولاج ديالهم، نخرجوه اللي كيتسماو دومي برودوي كنا شفناها في الاول. وصلنا للمرحله اللي قبل من الاخيره اللي هما نحدو فيها لي دومي برودوي، لو برودوي نون فيني، باقي ما خرجتش لي برودوي اللي غنخدم بهم. دونك إيسي في هذه الحالة غنديرو مولاج ديال بغام كتكون مستطيلة. دونك لاسي اون فيزيون، يعني لاسي باقي بالذوبان ياك، سيكول اونتر ولا اون كونتيني دون ان مول سون فون. كندخلوه كما كتشوفوا في الشيما اللي عندي على اليسار لتحت، كندخلوه في واحد المول اللي ما عندوش القاع، ما عندوش القاع، يعني خاوي من التحت، محلول من التحت. دونك هذاك المول كيتسمى ان مول سون فون. هذاك من الجناب ديالو كاين الماء. دونك اون ترافيرسون سو مول il commence à se solidifier، كيبدا يقصاح au contact des parois اللي هما الجناب refroidi الو اللي كيكون فيهم الماء كيدوز اون كونتيني. يعني الحديد الا كان دايب ودينا كنبردوه بالماء بطبيعه الحال غادي يقصاح. كما كنشوفوا في الشيما اللي على اليمين ديالنا، لو ميتال مولي ديسون كيهبط guidé par un jeu de rouleaux، يعني واحد لو جو ديال لي غولو et continue de se refroidir، يعني ما حدو غادي وكيبرد، ما حدو غادي وكيبرد. arrivé à la sortie، يعني ملي كيوصل لا سورتي il est solidifié et immédiatement coupé. donc il est solidifié à fond ولا à cœur et immédiatement coupé، يعني في البلاصه كيقطعوه ديك الساعه بطبيعه الحال كما كتشوفوا في الشمال اللي تحت كيتقطع بالشاليمو. كوبي و لونغور فولي، يعني قطع بهذوك لي لونغور اللي بغينا حنايا، مثلا 10 متر 8 متر. شوف غالبا 10 متر كدار باش دونك 10 متر كتقدر تخرج لنا 1 كيلومتر ديال لاطول اون في، يعني لاطول دو اون بوبين، يعني رقيقه بزاف. هادي تقريبا كيخرج لنا واحد 1 كيلومتر تقريبا. ابخي غادي نشوفو لو لاميناج اشو. دونك دابا غنوصلو للعمليه د لاميناج. دونك لو لاميناج اشو دي زيبوش او برودوي فيني. ici دو لا برام على طول. دونك هنا لا برام اللي كنشوفوها هي اللي مستطيله، بلاكات كبار ومستطيلين. لا برام est réchauffée dans un four pour rendre le métal plus malléable. كتسخنوها في واحد الفران، عاوتاني كنسخنوها شويه ماشي بزاف حتى كدوب، باش كنرجعوه ماليابل يعني كيولي بحال العجينه دغيا كيتعجن. هذيك هي لا ماليابيليتي. كيولي يعني لو وركتي عليه مثلا بالرولو ولا كما كنقولوا حنا في العجينه بالمدلك، لو وركتي عليه بالرولو دغيا غيتبريسا ودغيا غيتعجن، دونك كيولي ساهل. دونك plus facile à étirer, voilà, plus facile à étirer et à mettre en forme. l'ébauche et ensuite aminci، يعني كترقق بزاف par écrasement، يعني بالضغط ولا بالسحق. progressif يعني متتالي، يعني هذوك لي رولو اللي كنشوفوا عندنا في الشيما غادي الطوله. دابا هذيك لابغام داخله من ديك الجهه اللي من ديالي داخله هذوك لي رولو اللي كيبانوا لي دايرين غاديين، وديك لا ديستونس المسافه بيناتهم كتصغر، غاديين وكتصغر حتى كتخرج لنا في الاخر الطوله. دونك نعاود l'ébauche et ensuite aminci par écrasement progressif entre les cylindres du laminoir. دونك هاد لا ماشين هادي كتسمى لامينوار، وهادوك اللي دايرين كيتسموا لي سيلندر. ابخي غادي نشوفوا اخر حاجه اللي هي لي برودوي دو لاسي. اشنا هما لي برودوي اللي يمكن لينا نخرجوا من هاد لاسي؟ دونك هادو هما لي برودوي فيني، هما اللي حنا بغينا نوصلوا ليهم. داك العمليه كامله كيدوزوا منها بحال الا هذيك لاباسي ديال لاميناج اللي على حساب البرودوي. حنا لاميناج شفنا دابا ديال الطوله، ولكن كاينين دي برودوي اللي كدار لهم لاميناج بطريقه اخرى، كاينين اللي كدار لهم الميزون فورم، كاين بزاف د الحويجات. دونك
حنا غنشوفو دابا بور لانستون لي برودوي. دونك عندنا لي دومي برودوي ايسي د لا كولي كونتيني شنو هما؟ اللي هما لي بغام، لي بلوم، لي بيات. من بعد هادوك لي برودوي فيني، يعني عطينا دابا لي برودوي دومي فيني. دابا لي برودوي فيني ايسي د لاميناج شنو هما؟ عندنا لي برودوي بلا وعندنا لي برودوي لون. هادوك لي برودوي بلا نقدروا نديروا لهم غولاميناج افخوا. الا لاحظتوا في الشيما عندنا كنزيدوا نضعفوهم بغولاميناج افخوا، يعني الطاوله راه ديجا عندنا اون بوبين كما كنشوفوا، ودخلناها لاميناج وعاودنا يعني زدنا رققناها. مثلا عندنا ليبيسور من 1 à 10 ملم، كتولي عندنا من 0.1 حتى 3 ملم. ابخي كنخرجوا منهم لي فياغ. شوف كنخرجوا منهم لي في اللي هما الطولات اللي كنخدموا بهم مثلا ديال الطرو. من بعد عندي ثاني لي برودوي لونغ لاميني اشو. شنو هما لي فيل، لي بارات، لي راي، لي السكه، بروفيلي ديفير، لي بوتريل. بروفيلي ديفير ملي كنقول لهم راه الاي، راه الكورنير، راه التي، راه التي. لي بوتريل كنعنيو بهم الاي بي او، الاش او ا، دونك الاش اللي كنسمعوا بها. دونك هادو هما لي برودوي كاملين. دابا سالينا هاد لا سيكونس الاولى. ان شاء الله في لا سيكونس الثانيه الفيديو الجاي غادي نحاولوا نشوفوا الانواع ديال لي ميطو اللي هما لي ميطو فيغو، لي ميطو نون فيغو، وغادي نحاولوا نشوفوا اشنا هما الاسماء ديالهم وكل واحد والخصائص ديالو. وابخي غادي نشوفوا لي بروبريتي فيزيك اي ميكانيك ديالهم باش نقدروا نديروا لا ديزينياسيون ديالهم ونشوفوا كل ماتيريو واشنو يمكن لنا كيفاش يمكن لنا نخدموا به وكيفاش يمكن لنا نحددوا.